الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا
إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ما تهللت وجوه المخلصين بهذا اليوم المنير. الله أكبر ما خرجوا إلى صلاة العيد رافعين أصواتهم بالتحميد والتكبير والتهليل. الله أكبر ما تعاون أهل الإسلام على البر والتقوى ونبذ أفعال العصاة المظلمين. الله أكبر ما تصافح المسلمون وتناصحوا وتصالحوا على فعل الخير وترك خصال المعاندين. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي أتم علينا نعمة الإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وأتم علينا النعمة بأعظم منهاج وهو منهاج الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم
وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا وقرة أعيننا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم معلم الناس الخير وهذه البشرية إلى الرشد، عبد الله ورسوله اصطفاه الله من خير خلقه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من سار على دربهم واستنى بسنتهم وسلك سبيلهم وانتهج نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد أيها الإخوة المؤمنون، إن الأعياد ليست بعودة الأيام وتكرار السنين، ولكن بما يتحقق فيها من القيم الإنسانية والأهداف النبيلة من إحقاق للحق وإزهاق للباطل وإنصاف للمظلومين وردع للظالمين وتفريج لكربات المكروبين. الأعياد أيها الإخوة المؤمنون هي العودة إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم واقتفاء أثر السلف الصالح. الأعياد أيها الإخوة الأفاضل هي إنجاز المشاريع النافعة التي تخدم الإسلام وتخدم المسلمين وتجعلهم أقوياء أعزاء لا يمدون أيديهم إلى غيرهم. الأعياد هي فرص لتقوية النفس والعمل على تهذيبها والأخذ بزمامها في طريق المجد. الأعياد ليست بالتأنيق بلبس الجديد والإسراف في المآكل والشرب والانغماس في الملذات، إنما الأعياد هي إفراغ الصدور من الضغائن والغل والحسد والحقد ومصافحة القلوب لبعضها وطرح الكبرياء والاحتيال والإحسان إلى عباد الله أجمعين. نحن اليوم في يوم العيد، عيد الأضحى المبارك، في يوم الحج الأكبر كما سماه الله وسماه رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا اليوم الذي تقضى فيه معظم شعائر الحج، سواء من رجم أو من حلق أو من نحر أو من طواف الإفاضة أو من تحليل أصغر وأكبر. هذا اليوم الذي يوجد فيه المسلمون في منى ويوجد فيه الحجاج في مكة ومنى، الملايين من شتى البلدان، من شتى الألوان، من مختلف الأجناس، من مختلف اللغات، ذابت فيهم الفوارق، ذابت بينهم الفوارق، فلا يعرف عربيهم من عجميهم، ولا يعرف أبيضهم من أسودهم، لا فرق بين فقير وغني، ولا بين وزير ولا بين رئيس ومرؤوس، لا فرق بينهم، إنهم سواسية. جاء الإسلام بهذه المعاني التي نراها اليوم بين حجاجنا ليبعث الوحدة، وحدة الأمة الإسلامية، ليبعث وحدة الجماعة. عندما يتوحد الحجاج هناك بالملبس وفي المأكل، يتوحدون في الصفات ويتوحدون بالعبادات، تتوحد الأمة الإسلامية جمعاء. أيضا في هذه الصلاة، صلاة العيد التي يصليها المسلمون وتذوب فيها أيضا الفوارق بين الغني والفقير. أيضا تتوحد الأمة الإسلامية بذبح الأضاحي، وتتوحد الأمة الإسلامية بصلاة الجمعة، وتتوحد الأمة الإسلامية بهذه الصلوات الخمس التي تؤدى في الجامع، وسمي الجامع ليجمع المسلمون. ففي مثل هذه الأيام وفي مثل هذه المناسبة تتسنى وتظهر قوة الأمة الإسلامية ووحدتها. فالإسلام يدعو إلى الوحدة، والإسلام يدعو إلى التآزر، والإسلام يدعو إلى التماسك، والإسلام يدعو إلى توحيد الكلمة والتنفير من الفرقة. قال سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. اعلموا أن قوة المسلمين وعزتهم وكرامتهم تتوقف على جمع كلمتهم ووحدة صفهم والبعد على كل ما يمزق شملهم، وأن يرتقوا إلى مستوى المسؤولية الملقاة على عاتقهم. واعلموا
أن المستفيد الأول والأخير من تفرقة الأمة الإسلامية وتفرقها هم أعداء المسلمين، سواء من اليهود الذين يدنسون المسجد الأقصى أمام أمة المليار ونصف المليار من المسلمين، أو أمام الصليبيين الحاقدين الذين مكروا بنا قرونا وهم يستعمرون أرضنا ويأكلون خيراتنا ويسفكون دماءنا ويهتكون أعراضنا، ورغم ذلك خرجوا من عندنا ولا زلنا نعمل بمبادئهم ولا زلنا نقتدي بآثارهم ولا زلنا نطبل لهم ونسعى من ورائهم، وهم فعلوا فينا الأفاعيل ما لم يفعله العدو بعدوه. فعلته فينا فرنسا، وفعلته فينا إنجلترا، وفعلته فينا أمريكا، ولا زالوا يفعلون الآن، ولكننا ما زلنا لم نتعظ. فهذه الأعياد جاءت لتوحد الصفوف، لتوحد الكلمة، لتزيل الفوارق، لتزيل كل ما يؤدي إلى فرقة الأمة الإسلامية وشتاتها. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. جاء هذا العيد ليعلمنا معنى التضحية ومعنى الوفاء ومعنى الإخلاص لله عز وجل، عندما نتذكر بأضاحينا ملة أبينا إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. إبراهيم الذي هاجر من العراق إلى مكة المكرمة، هاجر وضحى بالوطن من أجل إرضاء الله عز وجل. إبراهيم عليه السلام الذي نتذكره في هذه المناسبة وفي هذه الأضحية، نتذكره وهو يرمى في النار ويضحي بجسده وبدنه طاعة لله سبحانه وتعالى. نتذكر إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام عندما يضحي بولده وبأغلى ما لديه من أجل إرضاء الله عز وجل. فنحن إذ نتذكر هذا العيد ومعنى التضحية يجب أن نضحي بأهوائنا، أن نضحي بمصالحنا الذاتية، أن نضحي بأنانيتنا، أن نضحي بحقدنا، أن نضحي بكل الوساوس التي تأتينا من هنا وهناك، أن نضحي بالمذهبية المقيتة، أن نضحي بالعصبية المشتتة للأمة الإسلامية، أن نضحي بكل شيء طاعة لله سبحانه وتعالى. لماذا يقتتل المسلمون في كل مكان؟ لأنهم لم يضحوا من أجل هذه الأمة، لم يضحوا بأنفسهم، لم يضحوا من أجل أمتهم، وإنما كل ينتصر لمذهبه، وكل يرى نفسه على الحق والآخرين على الباطل. يقتل بعضنا بعضا في الأعياد، يقتل بعضنا بعضا في الأيام الحرمات، يقتل بعضنا بعضا في المساجد في الصلوات، يقتل بعضنا بعضا في المحلات، في كل مكان. لا حرمة لشهور، ولا حرمة لمناسبات، ولا حرمة لأعياد، ولا حرمة لرمضان، ولا حرمة للأشهر الحرم. من يقتل الآن؟ من الأمة التي تقتل وتباد؟ هي الأمة الإسلامية، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم يحذر ويقول: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قالوا: يا رسول الله، هذا القاتل فلمن المقتول؟ هذا القاتل قتل، فلمن المقتول؟ قال: لأنه كان يحرص على قتل أخيه، كان يحرص على قتل أخيه، فالقاتل والمقتول في النار. الآن المسلمون في العراق، المسلمون في سوريا، المسلمون في لبنان، المسلمون في كل مكان يقتلون المسلمين بكلمة الله. الله أكبر ويقتل ويقطع الرقاب، الله أكبر ويذبح الرجال، الله أكبر ويذكر النساء، الله أكبر وتبطر بطون النساء بكلمة الله أكبر على المسلمين. المقتول يقول: الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله، والقاتل يقول: الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. لأن الأمة الإسلامية تفرقت وتشتتت، وأصبحت الأهواء هي الحاكمة، أصبحت الأنانية هي الحاكمة،
أصبحت الذات هي الحاكمة، أصبح الشيطان هو من يقول، أصبح الهوى هو من يقول. تخلينا عن مبادئ الإسلام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح في الأربعين النووية الذي يحفظه جميع الناس: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. حسابهم على الله. لو أننا أخذنا بهذا الحديث الصحيح الصريح الفصيح الذي يحذر من قتل المسلمين، يحذر من سفك الدماء: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، حديث صحيح، حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم. عصموا مني دماءهم. دماؤكم في مثل هذا اليوم، في مثل يوم عرفة الذي خطب فيه النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: إن دماءكم وأعراضكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا، في شهركم هذا، في عامكم هذا، في بلدكم هذا، إلى يوم الدين. حرام أن يقتل المسلم أخاه المسلم بأي حجة. يقتل المسلم أخاه المسلم على أي لمصلحة من؟ يقتل المسلم أخاه المسلم سواء كان سني أو شيعي أو خارجي أو رافضي أو أي مذهب كان. لماذا القتل؟ لماذا يقتتل؟ المسلمون يتعايشون. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعاشر اليهود في المدينة حتى اعتدوا عليه، كان يعاشر النصارى، كان يحرم دماء أهل الذمة، كان يحرم أن يرفع الرجل يده على أخيه المسلم، كان يحرم النبي صلى الله عليه وسلم النظر إلى أخيك المسلم بنظرة سوء، حتى نظرة السوء يحرمها أن تنظر إلى أخيك نظرة سوء. كيف أن ترفع سيفك وترفع سلاحك وتقاتل؟ هذا هم. هذا ما يجب أن يطرح في هذه الأيام ولمجتمعاتنا التي تاهت في جاهليتها. حتى الجاهلية كانت لها ذمة، وكانت لها مروءة، وكانت لها شخصية، وكانت تعف وتكف إلا على من ضربها. واليوم المسلمون يبادون في كل مكان، يبادون من أعدائهم ويبادون من أنفسهم. وجعل بأسكم بينكم شديد. صفات اليهود التي قال عنها الله عز وجل في القرآن هي اليوم في المسلمين صفة وانعدمت من اليهود. الله عز وجل قال عن اليهود: ولتجدنهم أحرص الناس على حلال. من الذي يحرص اليوم عن الحلال؟ نحن الذين اليوم نحرص عن الحياة، نحرص عن الحياة، وأعداؤنا يحرصون على قتلنا. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. الله عز وجل وصف اليهود في قرآنه وقال: لا يقاتلونكم إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. المسلمون اليوم بأسهم بينهم شديد وقلوبهم شتى. كل واحد ينظر على أن مذهبه هو الحق، وأن دولته هي الحق، وأن رأيه هو الصواب. وكل واحد منا يرى ما يراه هواه ثم يقاتل الآخرين. الله عز وجل وصف هذه الصفة، وصف بها اليهود وقال: لا يقاتلونكم إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد. اليوم البأس بيننا شديد. نلتقي في المساجد، نلتقي على الطاعات، نلتقي على الصلوات، ولكن قلوبنا مليئة بالحقد، مليئة بالغل، مليئة بالبغضاء لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، من أجل مذهبية مقيتة، من أجل عصبية مقيتة يباد المسلمون في هذه الأيام. نسأل الله عز وجل أن يرد المسلمين إلى دينهم، وأن ينزع الأهواء من قلوبهم، وأن يوحد كلمتهم، وأن يوحد صفوفهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الله بكرة وأصيلا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أما بعد، فيا عباد الله، لقد اقترن بيوم عيد الأضحى جملة من الشعائر التعبدية الدائمة المتكررة، وجعلها الله مظهرا من مظاهر الفرح القلبي، منها خاص ببيت الله الحرام وما جاوره من الأماكن المقدسة، وهو الحج. فيه يطوف المسلمون ببيت الله الحرام بالكعبة، ويقفون بعرفات، ويقدمون الذبائح شكرا لله تعالى في ظل التعارف والتشاور والتعاون على خير المسلمين وصالحهم. ومنها ما هو عام يقوم به المسلمون في أقاليمهم المختلفة بأجناسهم المتباينة، من ذلك التكبير الذين يصلحون به من صبيحة يوم العيد إلى فجر يوم رابع منه. فنحن المسلمين بالتكبير نزين الأعياد، وبالتكبير نصنع الأمجاد، وبالتكبير نبدأ الصلاة، وبالتكبير نبدأ المعارك، وبالتكبير نبدأ الحياة. فإذا ولد المولود أذنا له وبدأنا له حياته بالتكبير، وإذا قمنا إلى الصلاة قمنا بكلمة الله أكبر، وبها نرعب الأعداء. وإذا دخلنا في الحروب ندخل بكلمة الله أكبر، وبصفة جماعية نكبر في هذه الأعياد ونقول الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. وإن من شعائر هذا العيد المقترن بيوم الأضحى هذه الصلاة الجامعة التي يجتمع لها أهل البلد الواحد، ويفتحون بها يومهم على ذكر الله والوقوف بين يديه ومناجاته واستشعار عظمته، ويتخذونها أساسا لعيدهم كي لا ينحرف بهم الفرح إلى ما يسخط الله ولا يرضيه. ثم هذه الأضحية التي شرعها الإسلام وجعلها من سننه ليوسع بها المسلم على نفسه وعلى أهله، وليوسع بها على أحبابه وجيرانه، ويوسع بها على الفقراء والمساكين. فهكذا ينبغي أن توسع الأضحية، يأكل منها ويهدي منها لأحبابه وأصدقائه، ويتصدق على الفقراء والمحتاجين. فلا عاش من يأكل وحده، فليس من الإسلام أن تأكل وحدك، وأن تجمع على مائدتك ما تجمعه من الأطعمة وأطيبها، ومن الأشربة وأعذبها، وأن تلبس من الثياب أحسنها، وبجوارك جار لك أو قريب لك لا يجد ما يسد رمقه أو يطفئ به الحرق الذي في كبده، ليس هذا من الإسلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما آمن بي من مات شبعان وجاره جائع إلى جنبه وهو يعلم، أي ليس بمؤمن من عاش لنفسه ولم يعش لإخوانه ولم يعش لمجتمعه. فهذا هو الإسلام. فلا يجوز للمسلمين أن يعيشوا في دوائر مغلقة على أنفسهم، وإنما ينبغي أن يبحثوا على أهل الفقر والحاجة، وخصوصا في أيام الأعياد ومواسم الخيرات. ذلك لأن الإسلام يريد أن يكون الناس إخوة متحابين، ولا أخوة ولا تحاب بين الناس وبين إنسان وآخر. عندما يكون الإنسان عنده كل شيء وإنسان ليس له شيء، لا أخوة بين ظالم ومظلوم، ولا أخوة بين من يضع يده على بطنه ويشكو التخمة، ومن يضع يده على بطنه ويشكو عضه الجوع. إنما الأخوة الحقيقية حينما يتراحم الناس، حينما يتكافل القوي ويأخذ القوي بيد الضعيف. فلا اقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة، أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. الله أكبر في العيد يتجلى المعنى الإنساني، فيهنئ المسلم أخاه المسلم، فيزيل الفجوة والجفوة بينه، ويقطع الخصومة ويصلح ذات البين. فإن فساد ذات البين هي الحالقة، أما إنها لا تحلق الشعر ولكنها تحلق الدين، كما
أخبر بذلك المصطفى عليه الصلاة والسلام: لئن جاز للناس أن يتخاصموا ولئن جاز للناس أن يتدابروا في أيام أخرى فهذا غير جائز في أي وقت ولا يجوز في يوم العيد. لهم أن يتخاصموا ولهم أن يتدابروا ولهم أن يتقاطعوا، ولكن عليهم أن يعودوا، عليهم أن يعودوا. عليك أن تبحث عن قريبك، ابحث عن أخيك، ابحث عن رحمك، ابحث عن جيرانك، اعف عن من ظلمك، وصل من قطعك، وابذل لمن منعك، واعط من حرمك، واحسن لمن أساء إليك. فهذه مكارم الأخلاق التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم. علينا أن نتصافح، وعلينا أن نتصالح، وعلينا أن نتزاور، وعلى المسلم أن يكون عوانا كما هو العيد، وأن يرجع إلى أخيه، أن يرجع إلى والده، أن يرجع إلى أمه، أن يرجع إلى جاره، أن يرجع إلى كل من أساء إليه، كل من أساء إليك أو أسأت إليه. فهذه الأيام تعود بنا إلى الأيام الصافية، إلى تصفية القلوب ونقائها، وإلا فلا حياة، وإلا فلا عزة، وإلا فلا كرامة، ما دام المسلم يهجر أخاه بغير سبب، ويضرب أخاه بغير سبب، ويقتل أخاه بغير سبب، ويعادي أخاه بغير سبب. فهذه الأيام جاءت لتعيدنا إلى الوحدة، وجاءت لتعيدنا إلى الصفاء والنقاء. نسأل الله عز وجل أن يصلح ذات بيننا، وأن يؤلف بين قلوبنا، وأن يصلح أحوالنا. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم يا رب أحقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أحقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أحقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم أعل رايتي الحق والدين. اللهم أعل رايتي الحق والدين. اللهم أعل رايتي الحق والدين. اللهم عليك بمن يؤذي المسلمين من اليهود والنصارى والمجوس. اللهم عليك بمن يؤذي المسلمين في بورما، وعليك بمن يؤذي المسلمين في العراق، وعليك بمن يؤذي المسلمين في سوريا، وعليك بمن يؤذي المسلمين في فلسطين، وعليك بمن يؤذي المسلمين في لبنان وفي كشمير وفي الشيشان وفي كل مكان. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، ونكس أعلامهم، وربي نساءهم، ويتم أطفالهم. اللهم اجعلهم غنيمة للمسلمين. اللهم اجعلهم غنيمة للمسلمين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد، يعز فيه أهل طاعته، ويذل فيه أهل معصيته، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر. اللهم إنا نسألك أن تصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن تصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن تصلح لنا أخلاقنا التي إليها معامنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على طاعتك، والتقت على محبتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها، واهدم ودها، واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واملأها بنورك الذي لا يخبو، ووحدنا على نصرة شريعتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا ربي اجعل الجزائر بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل الجزائر بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أدم على الجزائر أمنها، اللهم أدم على الجزائر أمنها، اللهم أدم على الجزائر أمنها، واحفظها من كيد الكائدين وحسد الحاسدين وحقد الحاقدين. اللهم احفظ الجزائر وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ولاة أمورنا، اللهم اصلح ولاة أمورنا ووفقهم بخير البلاد والعباد. يا رب من أراد بالجزائر سوءا فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا ووحد كلمتنا. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده،
إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من العتقاء في هذا اليوم المبارك، اللهم اجعلنا من العتقاء في هذا اليوم المبارك، اللهم اجعلنا من العتقاء في هذا اليوم المبارك. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا ومن علمنا ولمن له حق علينا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا رب قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم المبارك وفي هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته، ذنبا إلا غفرته، ذنبا إلا غفرته. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مدينا إلا قضيت دينه، ولا مكروبا إلا فرجت كربته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا مظلوما إلا قويته، ولا ظالما إلا ردعته، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين آمين آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد أمين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم. السلام. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي، أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي، أخي نغم أنت يحلو به فمي ويروق إلى مسمعي، أخي خذ مكانك بين النجوم وقف أنت والشمس في موضعي، أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي، أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي أنا أنت فمن منهل سقينا الحياة ومن مشرعي، أخي أنا أنت فآمالنا وآلامنا في ضمم منبعي، أخي إن بسمت فعن مبسمي وإن أنت نحت فمن أدمعي، أخي إن تراءى لعين الصباح تبينت نورك في المطلع، أخي مزق الليل إن الصباح إذا أنت أشفقت لم يطلعي، أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي، أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي، أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي، أخي نغم أنت يحلو به فمي ويروق إلى مسمعي، أخي خذ مكانك بين النجوم وقف أنت والشمس في موضعي، أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري
يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي أنا أنت فمن منهل سقينا الحياة ومن مشرعي. أخي أنا أنت فآمالنا وآلامنا في ضمم منبعي. أخي إن بسمت فعن مبسمي وإن أنت نحت فمن أدمعي. أخي إن تراءى لعين الصباح تبينت نورك في المطلع. أخي مزق الليل إن الصباح إذا أنت أشفقت لم يطلعي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي نغم أنت يحلو به فمي ويروق إلى مسمعي. أخي خذ مكانك بين النجوم وقف أنت والشمس في موضعي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي أنا أنت فمن منهل سقينا الحياة ومن مشرعي. أخي أنا أنت فآمالنا وآلامنا في ضمم منبعي. أخي إن بسمت فعن مبسمي وإن أنت نحت فمن أدمعي. أخي إن تراءى لعين الصباح تبينت نورك في المطلع. أخي مزق الليل إن الصباح إذا أنت أشفقت لم يطلعي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي نغم أنت يحلو به فمي ويروق إلى مسمعي. أخي خذ مكانك بين النجوم وقف
أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلعي. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي أنا أنت فمن من الله فيك شيخ رعايتكم. رب إن شاء الله يقضي حوائجك. نسأل الله عز وجل أن يوفقك لما فيه الخير وأن يسخرك لخدمة الدعوة عن طريق الألبومات التي تصدرها، ويوفقك في هذه الرسالة اللي هي رسالة حقيقة رسالة إسلامية. كل يؤدي يبدو بدلوه سواء بالأنشودة أو بالمسرح أو بالخطابة أو يجب علينا أن ندخل في جميع الميادين لنصرة هذا الدين، لأن الأمة مشتتة ويجب أن توحد في كل جهاتها. السلام عليكم ورحمة الله.